على خير، اموركم هانيه. ايوا اختي، كيبقى راكم مع التوجاد ومع سي رمضان. ايوا كي بقيتو مزيانين؟ اموركم هانيه على خير. نتمنى اختي هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، وما تنساوناش داك les likes و commentaire ومشاركة لكم اي جديد. نبداو على بركة الله. المهم ضروري اختي فاش كنوضو كنبقاو كنخمو اش غنديرو اليوم، شنو غنديرو، شنو غنديرو، شنو غنديرو، حتى كنوصلوا لواحد النتيجه. المهم البنات، كما الطبلة شوية بدات في التالي ديال رمضان اختي، ضروري كتبقى شي شويه، ما كيبقاش داكشي كي كيكون، كيولي العيا. حسب دابا كلشي غلا، قسما بالله الا كلشي غالي. نهار الحد فاش مشينا للخضاره، عرفتو شنو نقول لكم؟ الشياط شياط شياط ديال المعقول. والمهم كنديروا شوية هكا وكنخليو عاوتاني. راكم عارفين دابا جاي ان شاء الله العيد الصغير، جاي 27، الكسوة ديال الدراري. المهم ما كنبدروش بزاف باش عاوتاني راكم عارفين كنديروا احتياطاتنا عاوتاني للعيد الصغير ان شاء الله باذن الله. ما بقى والو، تبارك الله النص هو جاي في الطريق. عرفتو ضايفين وعرفتو الوقت دغيا دغيا كيمشي، عرفتو في البلاصة الشهر كيجي، السيمانة كتمشي، سيمانه كتجي. دابا عاوتاني شي شوية غنساليو الصيف، عاوتاني غنقولوا ان شاء الله جاي رمضان. واش غنقول لكم؟ الله يلحق عامره، ضروري ومؤكد شي حاجة عامره. عرفتو فاش ما كنديرها لهمش، راكم شفتوا في الفيديو اللي قبل، كيدخلوا الكوزينة اختي كيديروها راسهم. ما عنديش انا هروب من المعجنات والو. ضروري نسمن الحمد وما نديرو اختي. المهم البنات، غادي ندير لهم هكا شي كوميرات معمرين بالحشوه. غتشوفوا هادي، غتعرفوا الحشوه شنو هي. كانت الصراحة الطريقه، كانت شهشه طاجين كما شفتي الفيديو اللي قبل. الطاجين قال لك لا، حنا ما خصناش طاجين في الفطور. سميتو شي حاجة باش يمرقوا او لا ياكلوها، ما خصهمش. بحال دابا انا تشهشيت شوية د المفور. انا الا تشهشيت شي حاجة خصني نديرها في السحور، ولكن انا في السحور عاوتاني ما كناكلش. انا في السحور حدي كنفطر، وهكا مور الفطور كناكل شي حاجة خفيفة على حساب المعدة. كما قلت لكم عندي فورية في الفطور. في السحور البنات كناكل غير فلو، يعني كنت مشهشيه الطاجين ما كليتوش. عرفت الا كليتو عرفتو راني غادي نبات في طيف الله وغنقيل في طيف الله. هكا الماكلة كتبقى لي هنا. كنكتفي بداك الكويس ديال الفلو، صافي هادشي اللي كاين. بالروز اولا بالشعريه chinoise. المهم شهشيه اختي مفور، غادي ندير طبيصين غير ليا الفطور، غير ليا، اما هما ما غاديش ياكلوا. واختي الشهوة ديال النفس اختي، ما عندنا ما نديرو. انا السحور ما غنتسحرش، وبحال دابا كتوحشت مريقه، توحشت هذا، ما بقيتش كاع كناكلها والله العظيم البنات. والله البنات ما بقيت كناكل المرقه. علاش؟ على حساب الدراري كل واحد وشنو خصو، كناكل معاهم داكشي اللي بغاو هما، داكشي اللي كيقولوا هما كناكلو معاهم. ايوا صافي. اما كنقول ما عندلاش الضياعه، غندير واحد الحاجة وانا كلها بوحديتي، ما عندي لاش. ايوا كنصدق اختي كنضطر انني كناكل معاهم في السحور، كنبقى بلاش، ما كناكلش داكشي، ديك الحاجة اللي عجباني ما كناكلهاش. ايوا صافي يا البنات، بزاف كاين الحوايج. ايوا صافي يا البنات، المهم غادي نبداو كما قلت لكم على بركة الله. غادي ندير كويميرات معمرين. ماما اختي بغات المخمر، ماشي هذاك البطبوط، بغات بطيبيطات، وغادي ندير لهم الكومير معمر، وغندير اختي ليا واحد الطبيصيل ديال الروز صافي، وغنطحن العصير، الطبيصيل ديال المفور، وغادي نطحن اختي العصير. ايوا وصافي، هادشي اللي كاين ان شاء الله باذن الله اليوم. كملت اختي، ايوا عاد كنبداو المشاريع. يلا زيد ضروري. المهم هادي غندير وحده من العماره، غادي ندير وحده من العمارة وحده غادي نديرها لهذا شوية ديال المفور ان شاء الله باذن الله. البوطه ما مسحتهاش، تنسالي اختي كلشي عاد نمسحها. الصباح ما مسحتهاش، مولفه كل صباح كنمسحها عاد كنولي نطيب فيها. دابا اختي غتبقى هكا حتى طيب لنا عاوتاني هاد النهار. عيينة اختي عيينة. البصله البنات مبغاش خاص، قلنا في الاول رمضان غادي تكون غالية، ولكن واحد الموس كيعجبني نطبي به، ما عرفتوش فين راه. ها هو. هادو سبحان الله اللي كيكونوا هكا فيهم هاد الالوان كيكونوا كيتلوطوا اختي، وحاده ما كاينش بحالو، موس حادة يا اختي. المهم اختي ماجدة راني نسيت ما شريتش ديال الخشب اللي قلتي. المهم نقدروا تنولي نخرج عاوتاني. والله دابا كندير الكارو ولا السكر. نكمل اختي ونرجع معكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. يا اختي، هاد الحشوه كدوز معنا رمضان كامل مسكينه، رمضان كله البنات كتدوزو معنا هاد الحشوه هادي. المهم اختي، الفلافل ما بغاش ترخص كاع يا بنات، والو، هي 10 دراهم، كيف الفلفله الخضراء كيف الفلفله الحمراء، بحال بحال. المهم البنات، انا ما غاديش الفلفله الخضراء على حساب اختي مشهريه بزاف مقليه. شريت اختي باش نقليها وشريت حتى مزاود، والله العظيم شريتهم. ايوا شنو خصني نجبد اختي من الثلاجة دابا؟ اخي الزويه، انا البنات كيما شفتوا ما كنديرش بزاف ديال بحال دابا. الا درت البيتزا ديال منها كمية ولا المقرصخان ولا درت عاوتاني هكا هاد المعمرين، صافي كندير ما كنفطروا. الا بقات شي حاجة كياكلوها مور الفطور. راكم عارفين الا كيخرج العب كيجي فيه الجوع، سميتو هكا اللي كيدور عاوتاني في الدار كيبغي شي حاجه، نور كتدي معاها ال goûter المدرسه، راكم عارفين. المهم ما كنخليش، كندير القياس اللي غيتنكل. خلاص، دوك المسمنات هما اللي راني كنت زايد حيت وقفت نجيب كل نهار كل نهار. المهم راه مازال لي واحد شويه، نكمل اختي ورجع معكم. غير هذاك النهار كنت درت كويميرات، درتهم كبارين. دابا اختي غادي نحاول انني نصغرهم شويه. دابا اختي غادي ندخل هادشي هذا يتشحر، هانتي غنخليه يتشحر عاد ندير فيه العطريه ديالو. وعندي بعدا المعدنوس طري، غندير فيه اختي شي تقطيعه ديال المعدنوس. ايوا صافي، فاش كنسالي وغندير معاه العدن، وفاش غنسالي ان شاء الله باذن الله يا ربي غندير عليها رشه ديال الفرماج، صافي باش يجينا اختي داكشي معيلك. ما عرفتش البنات واش نجرب معاهم داك هادي الصوص ديال الطياب ولا اورا ديال الطياب. هادي البنات ندير فيه واحد شويه. المهم عمري صراحة الله ما درتو في، عمري ما درتو هكايا في هاد الخلطات هادو ديال سميتو، وقيلا نديرو. المهم حتى نديرو مع الفرماج حتى هو كيزيد التعليق الصراحه. المهم كما قلت لكم غادي ندي هادي تشحر على ما تهبط ليا، عاد ندير فيها اختي العطريه، غنديرها غير في التقييم الصغيور، تشحري على خاطرك. يبقى اختي هادشي يتشحر. ديك صوص اولا غادي تجي مع شريه شي ما كنظنش، ما عرفتش والله ما نعرف واش نديرها ولا ما نديرهاش. زعما بغيت نخترع نمشي نقول شي نتيجة ماشي هي هذيك. المهم البنات، الماء هو سخن. ايوا يا اختي، 3 دراهم ما خلاتك بغيت، والله العظيم. ايوا صافي اختي، نسد عليها. شوفوا البنات، خديت هذه قال لك مزيانه للشعر. المهم هذيك اللي كنت خديت ما دارت حتى شي حاجة. المهم غير كذوب وقوه الاشهارات وقوه داك الشيء، غير كذوب اختي، ما دارت حتى شي حاجة. المهم هذه قلت غادي نجربها. المهم كيقول لك ما خصش الدواء يبان في هذا، غنجرب عاوتاني هذه زوينة. المهم كنصيفطها لي واحد صاحبتي، قالت لي ديريها وشوفي. غريزيو قالت لي ديريها وشوفي على حسب الفراغات اللي هنا. المهم صراحة الله ما بقيتش كنشوف الفراغات كما كانت عندي شحال هذه. المهم شوية ما عرفتش واش حيت ما بقيتش كندير الدرة بزاف وكنشد الدرة. انا البنات فاش كندير الدرة عندي غير بغيت هبطه لتحت، فاش كندير الدرة كندير العكسه، فاش كنعكسها هنا هاد البلاصة هادي خواتني هنا، خوات شي شوية. المهم دابا فاش بقيت كنشد شعري داكشي ما بقاش كيبان لي الفراغات صراحة الله كي كان شحال هادي صراحة، ما نكذبوش. ولكن شي نتيجة اللي كنت انا متوقعها غادي تكون بحال داكشي اللي شفت في الاشهارات راه ما كاينش شي. ايوا صيفطات لي صاحبتي هادي، قالت لي ديريها راه زوينة، كيديروها الناس على التونيه على القشرة البيضاء على هذا، وهي دايرها. قالت لي اختي نوض لها الخلفة، هذه صاحبتي. ايوا دابا اختي جبتها. المهم رخيصة دايرة 10 دراهم. كاينه في العادية وكاينه البوماده الاخرى ديال الكزيمه بحال هذه حتى هي كزيو غريزيو. كاينه اخرى ديال سميتو ديال الصدفيه وديال سميتو وديال الكزيمه وديال هذا، وكاينه هذه ديال الشعر، هذه ديال التونيه ديال فراغات الشعر. المهم اختي نجربوها عاوتاني، دايرة 10 دراهم، نشوف اختي شنو النتيجة غتعطينا عاوتاني. ايوا يا اختي نديرو العطاطايات. المهم اختي غندير هذه اللي كنت داك النهار وريتكم مع العطريه كنا شريناها. شوفوا ديال الحانوت فرق كبير مع ديال هانتوما مع العطار اللي كتكونوا كتاخذوا من عندهم. عرفتوا كانت سالاتي كنت خديتها من الحانوت، شوف عرفتي كتجيك حنا. دابا اختي مرصعه عليها، غادي ندير هذه كتجي اختي الحاجة حميمه، كتجي على مزيناتها وكديري منها غير شي شوية كتعطي المفعول، ماشي بحال هذه كتجي فحله داك الشيء. اختي غنديرو شوية ديال البزار. شنو اخرى البنات؟ هاد الحشوه صافي بداو بدات تمسكني الذاكرة. ندير اختي شوية ديال السودانية وشوية ديال الخرقوم. غندير الهريسه، فكرت بلا راه عندي الهريسه. غندير اختي الهريسه، ها هي اختي. غندير اختي الزيت، لا ما درتش بزاف باش يجيو ناشفين، واصلا غنزيد معاهم. كتعجبني عندي هذه ديال الشحمه ديال البكري، كتطلق واحد النسيمه زوينة كما قلت لكم. انا طحناها. صافي اختي نخليوها شي دقيقة ايوا ورجعوا. نجيو اختي نوريكم العجينة اللي كنديرها ديال هاد الطريقات. ايوا بعد اختي ما درت لا. شوفوا قلت غادي نديرها، ولكن عرفتوا علكاتها وغنديرها كاملة. عجبتني ديك التعليقه وغنديرها اختي كلها. شنو المهم الا كانت شي وحده دايرها ما عرفتش. المهم انا عمري ما زعما ملي درت هاد الحشوه هادي ما كنديرش فيها هاد هذيك غزاله. بدلات لنا كلشي، اللون البصله، اللون الفلفله، اللون كلشي تبدل. المهم البنات غنزيد ديال الفرماج وغنخليها تنشف. عرفتوا شنو نسيت البنات؟ نسيت الملحة، الحمد لله اللي تفكرت هذا. واحد الرويحه يا البنات ما نقول لكمش. المهم راه خليتها حتى نشفت من هذا. شوفوا التعليقه، شوف خليتها حتى نشفت من الزيت. ها انتم البنات شوف التعليقه. صافي البنات راه نشفت من الزيت، ما بقاتش فيها دابا ديال الزيت. غنطفي عليها اختي. نكمل معكم العجينة البنات. العجينة اللي كنديرها ساهله بحال البيتزا. ناخذ اختي le bol هكا كيقولوا خلاتها غزلان. نوليو اختي الهضرة ديال الفيديو، نحطو اختي le bol ياك البنات هكا. المهم كما كنقول لكم ديما اختي قبلوا على فيديوهاتنا بسيطين جدا جدا. وغادي نقلب على بقاي نرجع لكم. المهم البنات كما قلت لكم هذه الكمية اللي غادي نحتاج، ما عنديش كمية بزاف. بسم الله. المهم هنا البنات غربلت القياس ديال الطحين. المهم غندير اختي الخميره، خميره ديال الدار عادية. غندير اختي فاني وحده وخماره. كلكم تنسموا بالزعتر، هذا انا ما كيبغيوليش التنسيمه ديال الزعتر. قلت لكم بحال العجينة ديال البيتزا، ما فيهاش شي فرق كبير. زيت رومية ندير فيها شوية بلدي. عرفتوا هاد العجينة كتجي مقطنه. غنديرو الماء، نديرو الملح. الماء هانتوما البنات، واحد جوج ثلاثة. عرفتوا هادي غتكمل كمية على حسب كاين كاس ديال الزيت. نجيبو هنا هكا صافي. هادشي غنديرو هكا وغندير فيه القياس ديال الطحين. حيدو حداكم هادشي البنات. ضروري اختي اليد. نتوما عينكم ميزانكم، بغيتو ديروا كمية اكثر كمية اقل، عينكم ميزانكم. غنخليها جارية حيت هذه ما كتسدلك ما حتى شي حاجة، غتخليوها هكا جارية على ما يرتاح لنا داك الطحين شوية، وكنزيدو عليه الفينو. كما قلت لكم باش ما بغيتو تنسموها نسموها. انا كما شفتوا درت لها غير سميتو غير ال vanille. صافي البنات غنخليها هكا ترتاح، كل ما خليتوها ترتاح كل ما مزيان. صافي غنزيدوها كاس ونص من الفينو كما قلت لكم حتى ترتاح لنا العجينة. صافي اختي غنسيفوها. صافي البنات وغادي نخليوه دابا اختي. عاد غادي ندير المعدنوس باش يبقى لي زوين وطري. غندير المعدنوس وغادي ندير الشعرية chinoise. هي شعرية chinoise صراحة لا خاصني نديرها قبايله، ولكن ماشي مشكل، غلط كيوقع. ها يا اختي المعدنوس 60 ريال القبيطه، 100 ريال 100 ريال الا بغيتيه بوحديتو. الا بغيتي اختي مع الكرافس ومع الكرافس ومع القزبور كتاخديها اختي ب 60 ريال. صافي اختي نقطع. المهم البنات درت الشعرية حتى هي تقلات شي شوية. دابا غادي ندير المعدنوس. هانتوما عرفتوا جاية واحد الخلطة كتشهي والله العظيم. اختي ندير نص، الله يخطي اليدين. هانتوما البنات بعد ما اختي ارتاح لنا شي شوية العجينة. هانتوما كدير البويقات، ها المهم حيد داك السلوفان. هانتوما البنات كترتاح لنا. كنديرو اختي الفينو، ها هو كاس عامر مزيان ونص. غندخل هاد الفينو مع الفرص، وهادي البنات راه كتبغي هاد العجينة تجي جارية شوية، ماشي غتجي قاصحة كيما الفين كندلكوها وكان هذا، لا، وديك الرشه وديك الرشه وديك لا. المهم البنات كتبقى لنا هكا كتلتصق هكا البنات، ها كنديروها غير هكا. دابا غادي ندير لها زويته ونجمعها، كنديروها هكا يدينا صافي، وكنبداو نجمعوها بالزويته حتى كتجمع لنا، وكنوليو نغطوها هكا هكا البنات هكا. شفتوا كتلتصق باش كتجينا خفيفة بزاف العجينة ديالها. صافي البنات بعد ما جمعتها هكا بالزيت، المهم ها قلت لكم ضروري خصها تكون كتلتصق. ها انتم البنات عرفتوا كتجي خفيفة فنه. غنولي اختي نرد لها السلوفان ونخليها، خليوها شحال ما بغيتو، ساعة ساعة ونص، المهم نص ساعة، كل ما خليتوها كل ما كتجي فنه. صافي البنات دابا انا غنخليها والحشوه راه كتبرد، ومشي اختي ندير ماما بطبيطات، ماشي بطبيطات مخيمات. المهم البنات ما غنديرش بزاف، غندير غير شي جوج صافي، غير جويجات. المهم فرصو فينو كما العادة. دير اختي الخميره على حساب الخمر، شوية ديال العسل البنات باش يجيو محمرين، والملحه. ايوا يا اختي نبداو نعجنو. شكون اللي بحال البنات فاش كدير العجينة غير شي شوية ما كتعرفش تعجنها؟ والله ما كنعرف نعجن العجينة بزاف البنات. المهم هادي وقيله ثمن الطبيطه، حيت انا البطبوط ما كياكلوهليش هكا داك المخمار، المهم خمر ما كياكلوهش. غندير غير ماما، هادي غتجي غير وحيده. هانتوما البنات ولا جويجاتها، يجيو جويجات انا صغيورين. ايوا اختي غندلكها مزيان. المهم البنات بعد ما دلكت هاد العجينة هانتي اختي غنديرها في الماء حتى هي ونخليها ترتاح. البنات مازال الحال، انا خليت هادشي بكري مع الجوج. صافي غادي نجمع اختي هاد المعينات، نجمع هاد المعينات ونمشي اختي نقرا شوية القران ونجي نكمل معكم في الكوزينة. ايوا هنايا البنات، المهم خليتها ارتاحت وصافي، درت لها هكا على شكل مسمنات، ماشي بالزيت، درتهم لها بالفينو. ايوا صافي، غادي نقرص هكا طول وغادي نفر. انا كنت سحبني راني درت الكويرات صغيورين، ساعة درتهم كبيبرين. ايوا المهم غادي نفرقهم على جوج كما تشوفوا هكا. ايوا صافي اختي، غادي نعمر هنا وهنا ونرولي وصافي، تنشوفوا النتيجة اختي اللي غادي نوصلوا لها. الصراحة ضلوله العجينة كتجي زوينه، كتجي عرفتو هشيشه. صافي غادي نبقى هكا كنعمرهم كاملين على هاد الطريقة هذه. هادشي فرمجتهم، درت فيهم داك اش كيقولوا لهم، ديك اولا. المهم البنات، هذا هو الفطير ديالنا. اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. شكرا لكم البنات، وكنقول لكم فطور هاني ان شاء الله باذن الله. مع السلامة، الى الفيديو المقبل.